السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. بيانفوني نتخشن اوبورتونيتي بوغ يوسيغ. من اجل دعمنا المرجو الضغط على زر اعجاب للفيديو ثم اشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الاول ابتدائي من كتاب دي فير اجير. إذن غادي نشوفوا اكتيفيتي اورال ديكريغ ان ليو لي باج 94-95 يونيتي 5. إذن غادي نشوفوا انشطه شفهيه كيفاش نوصفوا واحد المكان الصفحات 94-95 الوحده الخامسه. إذن كما تشوفوا هذا الدرس ديالنا ديال اكتيفيتي اورال ولا لي زاكتيفيتي اورال انشطه شفهيه ديال الاسبوعين الثالث والرابع من الوحده الخامسه دائما في نطاق ولا في لو تيم ديالنا اللي هو لونفيرونمون ولا البيئه. اول شطر من هذا الدرس غادي يكون عندنا جو كومبرو. اذا غادي نحاولوا نقراو هاد لو بوتي تيكست الفوق وغادي نحاولوا ان شاء الله نطرحوا بعض الاسئله قبل ما نقراو. اذا انطلاقا من الصوره غادي نحاولوا نطرحوا بعض الاسئله نحاولوا نجاوبوا عليهم. من بعد نمر الى هاد لو بوتي تيكست غادي نحاولوا نقراوه ونحاولوا نجاوبوا على الاسئله اللي غادي نطرحوا ان شاء الله نفهموا الكلمات اللي كاينين تما. ومن بعد ان شاء الله غادي نحاولوا ناخذوا شنو هما الحوايج اللي تنستعملوهم ولا شنو هما لي زاستوس اللي تنستعملوهم باش نوصفوا واحد المكان بوغ ديكريغ ا ليو. اذا كما تشوفوا في هذه الصوره هذه واحد الجرده. اذا هذه جرده سي ان جاردان. عندنا 3 زونبون اللي هما شكون هما ثلاثه ديال الاطفال شكون هما مكتوبه هنايا كاين ايناس وكاين عادل عادل وكاين سناء. اذا دو في ايناس وسناء وان غارسون اللي هو عادل لا عادل. اذا السؤال الاول اللي ممكن نطرحه هنايا او سون لي زونبون فين كاينين هاد لي زونبون. إذا شنو الجواب اللي غادي نجاوبو؟ ils sont dans le jardin ولا les enfants sont dans le jardin. أنا تنعطيكم بزاف ديال الأجوبة اللي ممكن نستعملوها. إذا بحال كما تنقولو في اللغة العربية هم في الحديقة ولا إنهم في الحديقة ولا الأطفال في الحديقة. يعني أجوبة مختلفة اللي ممكن تجاوبو بهم. إذا إما غادي نستعملو il le pronom personnel sujet اللي تيعوض لينا هاد لي زونفون اللي هي il avec s. اذا ولا نستعملو لي زونفون. اذا ils sont dans le jardin ولا les enfants sont dans le jardin. شنو تيديرو que font-ils اذا شنو تيديرو. اذا هما يتجولون. شنو غادي نقولو بالفرنسيه ils se promènent dans le jardin. إنهم يتجولون في الحديقة. إذا دابا نمر ونحاولوا نقراو هذا لو بوتي تيكست اللي عندنا هنايا. أديل إيناس إسناء sont dans le jardin. Ce jardin est magnifique. Il y a de jolies fleurs, de grands arbres. Des papillons multicolores. Je répète, Oïf. Adil, Inès et Sena sont dans le jardin. Ce jardin est magnifique. Il y a de jolies fleurs, de grands arbres, des papillons multicolores. Iden. شنو هو السؤال؟ نحاولو نشرحو النص بعدا مزيان. قالك عادل إيناس وسناء كاينين في الحديقة. سو جاردان هاد الحديقة إي مانيفيك زوينة ولا مذهلة. إليا دو جولي فلور فيها يعني أزهار جميلة ولا ورود جميلة. دو غران زاربغ أشجار كبيرة. دي بابيون ملتي كولور وفراشات متعددة الألوان ولا مختلفة الألوان. إذا نحاولوا نطرحوا بعض الأسئلة بعد ما قرينا هذا النص هذا.
إذن quels sont les personnages cités dans le texte؟ شكون هما الشخصيات المذكورين في النص؟ quels sont les personnages cités dans le texte؟ les personnages cités dans le texte sont Adil, Inès et Sana. les personnages cités dans le texte sont Adil, Inès et Sana. où sont-ils؟ فين كاينين؟ elles sont dans le jardin. Elles sont dans le jardin. Comment est ce jardin? Qui dira cette hadika? Ce jardin est magnifique. Donc, je ne vois pas les moyens de faire cela. Idem. Comment guna est ce jardin? Ce jardin est magnifique. إذن que voyez-vous dans ce jardin ou là comment est ce jardin ou ce jardin est magnifique dans ce jardin il y a quoi dans ce jardin il y a de jolies fleurs de grands arbres des papillons multicolores Dans ce jardin, il y a de jolies fleurs, de grands arbres, des papillons multicolores. Et d'un amour, il y a un autre tani, mina addas, les wa, je m'explique. Et d'un radin, haoulo, un osfo, chnou andna, fad le jardin, le kutamna. Et d'un chnou andna fad le jardin, andna un oiseau, des oisillons, ou moins c'est rare, des oisons, un nez, les waluches. Un arbre chajara, des papillons multicolores, ou l'herbe, ou des fleurs. Et dans ce jardin, dans ce jardin, pour décrire ce jardin, parce que nous allons voir le jardin. Dans ce jardin, dans ce jardin, il y a un oiseau, ou un joli oiseau, ou un beau oiseau. Et dans ce jardin, il y a un beau, un joli oiseau. Il y a des petits oisillons. Ferrar, c'est rare. Il y a un petit nez. Il y a un grand arbre. Shajara kabira. Il y a de l'herbe. Il y a de l'air et des papillons multicolores, ainsi que des jolies fleurs. Et donc, nous allons utiliser des adjectifs. Il y a une séphate, parce que nous utilisons grand, petit, et donc, kbir, sarir, joli, zouin, beau, zouin, kadalik, joli. قلنا هي زوين استعملناها في دي فلور واستعملناها في دي بابيون مولتي كولور اذا غادي نحاولوا كل واحد يحاول يدي بور ديكريغ سو جاردان يحاول يستعمل دي زادجيكتيف قلنا نستعملوا هاد لي زادجيكتيف هادو بوتي غران مانيفيك اكسترا اوردينير اذا قلنا جولي beau séduisant attirant et donc هادو des adjectifs les ممكن نستعملوهم pour décrire un lieu شي حاجه خضراء نقولوا verdoyant ولا verdoyante et donc هادو des adjectifs les ممكن نستعملوهم pour décrire un lieu et donc نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان نتمنى لكم التوفيق شكرا لكم شكرا لكل متابعينا الاوفياء لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس نقدمه في قناه مع الا يتواصل معنا عبر صفحتينا على الفيسبوك وانستغرام غادي تلقاو لي ليان ديالهم في لا بوا ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير الى هنا استودعكم الله الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله الى اللقاء